سكري الباب البراني، خلي ابو كيروز بس يجي اذا صار شيء يولول. انا اذا صار شيء بحط اصابعي هيك وبولول. انا اتصلت بفرج قلت له خليه يجي، هان علي اتركك لحالك، فهمتي؟ مثل ما وصيتك. تشاو. مدموزيل، يا مدموزيل. نعم. مدموزيل. ايوه. اذا بتريدي بدنا شي كرسيين نقعد عليهم لبينا ما نشرب الشاي اللي بدك تساوي لنا اياه. تفضلوا اقعدوا هون. لا معلش، اواعينا كلها شميمته ورمل. معلش تفضلوا اقعدوا هون. شبك ما في غير ترفع الطاقية وتنزلها، شبك؟ بلاد برا هيك بيعملوا، بدنا يحترموا الست، هيك بشوف بالسينما. لك انت اصلا ما حدا نزع غير السينما، وبعدين هدول اللي بيرفعوها بيكون في تحتها شعرات مشطين. يمكن تكون صلعة. لك خراس. بس خراس. تفضلوا. الله يسلم الديات، الله يسلمهم، الله يبعث لك ابن الحلال يا رب. مدموزيل. نعم. ضايقك شي شمينتو اللي عم يهر مني على الارض؟ لا، هر هر قد ما بدك. مدموزيل. نعم. شي معلقة سكر زكاتي. تكرم. ولا قلي؟ نعم. حطيها. شو هاي؟ اصبعتي. لك شو عم تنغم؟ لك لك انت محطوط على لك شو فاهمك انت؟ حطك على الجبلة. هاي السكر. تصبحي على قبري مثل الفراية. علي. شو في؟ شو رأيك تاخذ الأم؟ الحمد لله، الحمد لله كافينا، عنا وحدة ويلا قايمين فيها. لك قل لك أربعة. عم قل لك عنا وحدة ويلا قايمين فيها. معلم هي مو أنت بتقوم فيها، هي اللي بتقوم فيك. بعدين إذا أخذتها بتغنى لولد الولد. ها هلا هي عم تستنى لأجي أنا أتجوزها؟ لك إيه، لك إيه، إذا أخذتها بتصير أحوالك فوق الريح. بعدين بيجي أنا لعندك بخطب المطمزيل، بنصير سعيد بيك وعبدو بيك. شو رأيك معلم؟ ايه قوم قوم قوم، حاجتك عليك مصدي، خلينا نترزق. يا رب، اصلا انت مالك مش نعمة. تعال تعال خيي. كوثر. جيبي كرسي، جيبي كرسي. بعتتني امك لعندك، قال ما في حدا بالبيت. شو من اصابعك؟ ما في شيء، ما شبهم شيء. امبارح لما رحت من عندكم حسيت بشوية وجع، رحت على المستشفى صورتهم. ان شاء الله ما في كسور. لا ما في كسور، مشعرين تشعير بس. ايه انت امبارح ضروري تتحدى بسام، هو كسر 7 بلوكات، انت ضروري تكفي على الباقي. انا كسرت 10. عم ينقفوا علي تنقيف. ان شاء الله انا. جيني تستاهل. تكسريني بدك تطلعي لقبري. زكاتك شي دولة قهوة تكون مثل العسل، وحطي اصبعتك فيها، ولا اقول لك حطي اصابعك كلها. ولا أصابعي. تسلم لي، بس شوي شوي فرج. ايه عبيت صدرك رز وشوربة. بتشارطي كوسورة انه انا بقدر بكسر لك 25 بلوكة على البلكون ضربة واحدة. بعرف. ايه قوم قوم. مو هلا مرت عمي، بس لحتى يجبروا ايدي. يلا خذ يا شطور، برافو. يلا. شوي شوي فرج. يلا.